عسلامة، مرحبا بكم في تيس وفي فيديو جديدة من les vidéos نتاع logiciel de contrôle d'accès ZKBio Access. اليوم ان شاء الله donc مش نحكيو على ال menu contrôle d'accès. اول حاجة مش نبداو بها بال sous-menu fuseau horaire. donc هنا كيما تشوفوا وقت اللي ننزلوا احنا على ال fuseau horaire، فما un fuseau horaire créé par défaut اللي هو 24 heures accessible. donc هنا هذا c'est un niveau super admin، donc l'administrateur هنا عنده accès 24 heures. اذا انت عندك شكون اخر ما تحبش تعطيه accès 24 heures، يحل في وقت par exemple الخدمة نتاعو هو كاو. donc هنا نمشيو نعملو nouveau. donc هنا كي ننزلو nouveau باش يطلع لنا donc الايامات نتاع السيمانة نتاعنا. donc انا مش par exemple مش نحط هنا ال temps الاولاني من 8 jusqu'à 12. donc وبعد donc اذا عنده pause نتاع فطور، donc juste خرج ما يعاود يعمل، ما يجي مكسيدي على ال porte هذاك كاش بعد ال pause نتاعو. donc يرجع 14 jusqu'à par exemple اذا هو يكمل 6 ونكون سياسي حاجة ولا حاجه، نحط ال fin نتاعها حتى يكشي 19. donc هوني زاد parmi الحاجات اللي في ZK Access نجمو نقسمو الوقت نتاعنا على ثلاثة اوقات. donc هنا اذا انت عندك اوقات اخرين نتاع pause ولا حاجه، maximum تاعنا نجمو نعملو ثلاثة اوقات. والا اذا انت عندك على نفس النهار plusieurs temps تاع pause، donc انا نجم نفكتي في النهار ثلاثة اوقات الاولى، وبعد نجم على نفس النهار هذاك نعاود نحط ثلاثة اوقات اخرين على العشية. donc نشوفوهم مع بعضنا déjà. donc انا باش نعمل copier على الايامات نتاع الجمعة الكل، بعد نرجع لل samedi. donc نحط له من 08 jusqu'à 15. donc هذا نهار السبت. وهنا فما كيما تشوفوا هنا فما type de vacances 1، type de vacances 2، type de vacances 3. donc هنا وكون انت عندك ايامات نتاع vacances وتحب l'employé نتاعك donc ولا ال gardien، كان عندك gardien يجي يمشي ياكسيدي juste في وقت معين تفكتيو له انت، تنجم donc تحط له par exemple يحط ساعة ولا ساعتين في النهار يجي ماكسيدي فيهم على ال local اللي مش تعطيه انت accès عليه. donc هنا في type de vacances تنجم بعد نفكتيو هنا كيما تشوفوا تحت ال fuseau فما vacances، donc نجمو نفكتيو ال vacances نتاعنا النهار نتاعها غادي كي direct. donc نحط OK. donc هذا باش نسميه انا هنا double séance. donc نحط OK. donc هنا كيما تشوفوا ال vacances اللي حكيت لكم عليها، نرجع لنا لل vacances. donc نرجع هنا donc نجم نفكتيو par exemple 14 janvier. donc نحط هنا plutôt 17 ديسمبر ولا تو نحط له 17 décembre، date de fin كيف كيف donc 17 décembre. donc هنا juste العام donc ولي نحطها 23 17. donc déjà j'ai donc نحطها لنا كيف كيف 17. donc récurrente اذا تحب كل عام تتعاود ولا ما تحبش، donc نحطها oui. و nom de vacances donc مش نسميه هنا révolution ونحطو OK. donc هنا كيما شفتوها هذه كانت type de vacances 1. donc هنا هو النهار هذا في type vacances 1 اذا فكيت انت في ال fuseau horaire تنجم donc هنا في ال double séance نعاود نرجع ونحطو وقت يحل فيه. donc نحطو par exemple هنا par exemple 10 jusqu'à 12، عطيناه هنا ساعتين يحل فيه. donc هنا في type de vacances 1 donc نحنا فكتيناها déjà كيما ريتو. donc كانت هذه فيديو لليوم اللي حكينا فيه على ال fuseau horaire. تابعونا في فيديو قادمين ان شاء الله باش نكملوا نحكيو فيه على ال menu contrôle d'accès.